طبعا بعض اللبنانيين الجعاجعة، أتباع جعجعة يعني، مو عاجبهم إنه أنا عم بحكي عم بحكي عن الشي اللي عم بيصير في لبنان. قال رجاء اهتمي في شؤون بلادك. حلو. إذا أنت ليش عم بتأيد الجولاني؟ شو دخلك في بلادي أنت؟ صار لك سنة على وسائل التواصل الاجتماعي ما فيك غير عم بتأيد الجولاني. شو دخلك أنت في الشأن السوري؟ انت اساسا شو موقعك لتكون مؤيد او معارض؟ يعني انت هلا صنفت نفسك كمؤيد للجولاني. هلا نحن بالنسبة إلنا ما بناخد اي موقف من رئيسك، يعني نحن لا لنا مؤيدين ولا معارضين مثلا لجوزيف عون. هلا لانه بده يحط ايده بايد الجولاني ليحارب المقاومة، ليحارب حزب الله مع الجولاني، نحن صرنا نتدخل في مواقف جوزيف عون، لانه هذا الشيء بمسنا نحن طبعا كسوريين. يعني انه صار موقف وقح وصريح جدا انه هو حلف واحد معناته مع الجولاني. طيب حلفه مع الجولاني هو ضد مين؟ مو ضدنا نحن كشعب سوري؟ مو على حساب دمائنا نحن كسوريين؟ فأول شي قبل ما تقول للعالم لا تتدخلوا، المفروض تضب حالك، المفروض انت تضب نفسك، تضب رئيسك، تضب إعلامك. الإعلام اللبناني من أول رحيل الأسد لهي اللحظة اللي أنا عم بحكي فيها ما عنده شغلة، ما عنده سيرة وعملة ومقابلات إلا الشأن السوري. تابعوا لي طوني خليفة، تابعوا لي رابعة الزيات، تابعوا لي وئام وهاب، تابعوا لي جنبلاط، تابعوا لي حتى الناس العاديين اللي على وسائل التواصل الاجتماعي. ما لكم شغلة غيرنا، ما لكم شغلة غيرنا. بس أنا نسيت، انت حقلك ما لا يحق لغيرك، ما لا يحق للسوري، هيك انت مفكر حالك عزيزي. تابع الفيديو السابق اللي حكيته عن المرض اللي انت عايش فيه، اسمه مرض الصرماية سميته. هذا انا سميته مرض الصرماية. ما رح تعرف شو هو لتتابع الفيديو السابق. فاول شي يا عزيز ضب نفسك، لا بقى تتدخل في الشأن السوري، لا بقى تحكي في الشأن السوري. روح على الفيديوهات اللي عم تنتشر من قبل اعلاميينكم انتو، اللي عم يحكوا عن سوريا وعن سياسة سوريا، واللي عم بيقولوا نحن مع الجولاني ومؤيدين للجولاني. هدول ضبهم بليز. يعني ما لنا حابين كمان انه نحن نسمع انه انتوا عم تتدخلوا وبتأيدوا وبتعارضوا وبتقولوا نحن مع وبتقولوا نحن ضد وبتقولوا ما بعرف شو. خليك في بلدك. مو انت عندك بلد؟ مو انت بلدك مستقل؟ خليك مستقل كمان، خليك مستقل بليز يعني عننا. ولكن اذا ما بدك تكون مستقل، نحن كمان بدنا نعطي رأينا. يعني نعطي رأينا في التخبيصات اللي عم بتخبصوها، لأنه عم بتأثر مباشرة علينا. يعني عم بتأثر نعم مباشرة على سوريا. ثانيا انت يعني عم بتقول عن حالك مستقل يا عزيزي. يعني انت للأسف سوري، يعني انت عليك لعنة الجغرافيا. انت حدودك الجغرافية محاطة بسوريا من 3 جهات. يعني انت ان شئت ام ابيت، ان حكينا عنك وان ما حكينا عنك، ان حكيت عننا وان ما حكيت عننا، انت عايش في قلب سوريا. انت في قلب سوريا، ما في قدامك غير البحر تسبح فيه. لتكون هيك البحر هو بس منفذ منفذ الاستقلال تبعك، بس ما عندك شي تاني. انت ثلاث حدود جغرافية، انت محاط بسوريا. يعني اذا سوريا هي قررت ان تستقل عنك وتقول لك خلص انت استقل عني، تحط سياج، انت متت. ما بضل انت لا بدخل عندك خبز، لا بدخل عندك طحين، لا بدخل عندك كهرباء، لا بدخل عندك غاز، لا بدخل عندك نفط، لا بدخل عندك، ما بدخل عندك شي. اذا سوريا يعني هي قررت انه انت تكون دولة مستقلة، انك تكون مستقل. فاذا انت مانك عارف جغرافية بلدك شو هي، التاريخ معلش بنعفيك منه. يعني معلش التاريخ حتى اذا رجعت رح تلاقي انك انت اصلك سوري، ولكن معلش بنعفيك، هاي معفى منها. ولكن الجغرافيا انت مانك عارف وين حالك، وين عايش.
يعني مانك عارف موقعك من الإعراب هو وين. فيا عزيزي معلش، أه بدك تدق الباب، بدك تسمع الجواب، بدك تصرعنا بتأييدك للجولاني، تعمل بدلة اسمها الجولاني. طبعا أول ما راح النظام، أول ما فصل بدلة وصار يبيعها بالمحلات اللبنانية البدلة العسكرية تبع الجولاني هو انتو، تأييدا لقتلنا طبعا، تأييدا لقتل الشعب السوري، الشعب اللي أساسا هو ما أذاكم في شيء، يعني كمسيحيين كعلويين كدروز هاي الناس اللي عم تتقتل هدول ما هدول اللي أذوكم أساسا. اللي أذوكم هن هدول الجماعة اللي كانوا يروحوا ويخبصوا ويعملوا ويعفسوا في لبنان، يعملوا أشياء لا أخلاقية في لبنان، هدول هن الجماعة اللي انتوا عم تدعموهم، هدول هن اللي عفسوا في لبنان مو نحنا، وداعمينهم لقتلنا. تجي بعدين نحن وقت منرد بتقولوا لا تتدخل. لا يا عزيزي، بدك ما نتدخل، بدك ما تحط انفك انت في شأننا في البداية، ولا تتدخل انت فينا، ولا مين سقط ولا مين راح ولا مين اجا ولا مين نحط رئيس، انت ما إلك علاقة فينا خالص. بس ما انك خلص تورطت وتدخلت، صار لك سنة ونحن ساكتين لك طبعا، فهلا لا بدنا نصير هيك اجى عبالنا نحكي. هلا هيك بعد سنة نحن اجى عبالنا على مزاجنا نحكي. شو بدك تساوي؟ شوف لي على اليوتيوب كم فيديو من اعلاميين كنت تدخل في الشأن السوري، آلاف حلقات، أساسا ما عندكم موضوع تاني تحكوا فيه غير سوريا، عملت لكم كابوس، بتناموا بتفيقوا بتهلوسوا بشي اسمه سوريا. طبعا أنا ما بلومكم لأنه بالفعل أنتم محاطين جغرافيا من 3 حدود بسوريا، يعني ما عندكم وين، يعني وين ما ندرتوا بتلاقوا سوريا، فإذن شي طبيعي الشي الحالة اللي أنتم فيها، يعني عادي، أقل من عادي. نحن ما بنزعل منكم على فكرة، بس أنتم بتزعلوا حساسين، حساسين، حرام. وين ما وين ما ندرت بتلاقي، وين ما ندرت بتلاقي سوريا يا حرام، وين ما برمت وشك بتلاقي سوريا. فللأسف تورطت، خليناك ضلينا خليناك سنة عم تحكي وتعمل وفكر انه ما رح نرد، ورطناك، ما عندك حل تاني.